السلام عليكم لي زامي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنخدموا واحد ليكزارسيس لا كونطابيليتي جينيرال. هاد ليكزارسيس هذا ان شاء الله راح حاولت ما امكن ندير لكم لو ماكسيموم دوبيراسيون. انا كان جو فو غارونتي الا خدمتوا هاد ليكزارسيس هذا وإلا تبعتوا هاد لي زوبيراسيون راه مستحيل تلقاو شي اوبيراسيون من غير هادشي. راه حاولت ما امكن هاد ليكزارسيس هذا ندير لكم فيه لو ماكسيموم. غنخدموا ان شاء الله الجورنال، غنديروا لو غران ليفر، غنديروا لا بالونس، غنديروا السي بي سي وغنديروا لو بيلون. دونك غنحاولوا ما امكن نخدموا كلشي دونك با ا با. دونك غنبداو ان شاء الله على بركه الله. هاد ليكزارسيس هذا اول حاجه تيطلبوا منا نديروا الجورنال. بيان سور انا ليكزارسيس راه غنخليه لكم في الاخر باش تنقلوا على خاطركم، وغنخلي لكم بيان سور حتى لا كوريكسيون ضروري. دونك تبعوا معايا لا كوريكسيون راه غنشوفوها من بعد. دونك غنبداو على بركه الله. اول باج اللي هي هادي قال لك le 1er mars l'année N, monsieur et madame Al-Alaoui créent la société Electromec Sarl spécialisée dans la fabrication d'articles électroniques. Ils font un apport en capital de 300 000 déposés dans un compte bancaire ouvert au nom de la société chez la BMC. Donc أول حاجة عندنا في لو جورنال ديالنا هو هاد لو كونت بانكير اللي دار، يعني عندنا لي كابيتو بروبر. داكوغ. بالنسبه لي كابيتو بروبر حنا فين عندنا كابيتو بروبر تيكونوا عندنا في الكريدي، يعني في الباسيف. دونك غنجي لهنايا وغنجي لا دات. اول حاجه قال لك لاني ان، دونك لو 1er مارس. دونك لو 1er مارس، دونك لو 1er مارس كان عندي هنايا كابيتو بروبر. دونك مزيان. هاد لي كابيتو بروبر هادو فين قال لك حطيناهم في لو كونت بانكير ديال البي ام سي. دونك غنحطو هنا بنك. دونك لي كابيتو بروبر بيان سور ديما كيكونوا عنده في الكريدي، داكشي اللي درناهم هنايا. دابا انا كنشرح للمبتدئين. قال لك عندك واحد الكابيتو بروبر في لا بنك، باش غنعرف فين غندير في الديبي فين غندير في الكريدي. غنشوف لي كابيتو بروبر في البيلون عندي في الكريدي، دونك غنحطهم في الكريدي يعني في الباسيف، وفي لاكتيف غندير لا بنك. بيان سور هاد المونطون عندي هنايا عندي 300,000، دونك غنحط 300,000 هنايا في الديبي وغنحط 300,000 في الكريدي. الكونت بانكير ديال لا بنك هو 51 41، وديال الكابيتو بروبر هو 11. Donc, il y a la première opération. La deuxième opération, le financement de l'électromec est complété par un emprunt bancaire auprès de la BMC remboursable sur 8 ans d'une valeur de 150 000 avis de crédit. D'accord. أول حاجة قلت لكم ديك المرة ملي كيكون عندي افي دو كريدي كندير بنك في الديبي، حيت عندي افي دو كريدي. كون كانت عندي افي دو ديبي غندير بنك في الكريدي. دونك أول حاجة غنحط بنك هنايا حيت عندي افي دو كريدي. دونك هكا أنا كنشرح لكم بالنسبة للمبتدئين. دونك افي دو ديبي افي دو كريدي على واحد لومبران. دونك في البلان كونطابل عندنا امبران اوبخي لي زيتابليسمون دو كريدي كاينه في الباسيف، في بيان سور كاينه في الكلاس 1. دونك غنحط هنايا امبران اوبخي لي زيتابليسمون دو كريدي. المونطون ديالها فيها 150,000، دونك 150,000. هاد لوبيراسيون هادي دارت في لو 6-3. دونك لو 6-3. لو نيميرو دو كونت ديال لا بنك هي 51 41. بالنسبه للامبران هي 14 81 حيت قلت لكم في الكلاس 1. دونك باش نشرح لكم هنا اوكا مثلا ما عطاوناش افي دو كريدي باغ اكزومبل، ما عطاوناش افي دو كريدي، في هذه الحاله غنمشي نشوف ديك لومبران بحال الكابيتال. لومبران عندي في كلاس 1، وباش عرفت كلاس 1 قال لك غومبورسابل سيغ 8 ans. حنا في الكلاس 1 تيكونوا عندنا داكشي اللي كثر من عام هو كلاس 2. دونك 8 ans دونك كتكون في سوا كلاس 1 سوا كلاس 2. انا بالنسبه لي هادي ماشي ايموبيليزاسيون، هادي امبران. دونك داك لا في الفينونسمون بيرمانون. دونك امبران اوبخي لي زابليسمون دو كريدي وغنحط 150,000. واللي تيأكد ليا هو افي دو كريدي. افي دو كريدي سهل عليا. دابا في لو 8-3 قال لك اكيزيسيون دان تيران، فين ما نسمعوا اكيزيسيون ماشي اشا.
اكيزيسيون تتعني اننا كنخدموا ايموبيليزاسيون. ايموبيليزاسيون يعني كلاس 2. دونك قال لك acquisition d'un terrain nu pour une valeur de 75 000 réglée par chèque bancaire. دونك ان تيران تيكون عندي ايموبيليزاسيون، دونك تكون عندي في كلاس 2 يعني في لاكتيف غنحطها. هاد لوبيراسيون دات ليا في لو 10 في لو 8 3. دونك غنحط لو 8 3. انا عندي تيران نو، وهنايا عندي بنك حيت باغ شيك بانكير، والمونطون ديالنا عندنا 75000. بيان سور غندير لي نيميرو دو كونط 51 و 41. لي تيران في كلاس 2 دونك كتكون فيها جوج. اوبيراسيون اللي تبعها دازت في لو 10 3 فيها كونستركسيون دان اتوليي. دونك كونستركسيون دان اتوليي ريغلي باغ شيك. دونك ان اتوليي il s'agit d'un bâtiment. دونك يما سما كونستركسيون دونك دان اتوليي غتكون باتيمون. دونك كنجيب لو 10 3 غنحط هنايا باتيمون. هادو بيان سور دي زيموبيليزاسيون دونك يكونوا في كلاس 2. لو نيميرو ديال الباتيمون هي 23 و 21 باغ شيك بونكير دونك 51 و 41. لو مونطون ديالنا 35000. لوبيراسيون اللي تابعها دارت في لو 12 3. لو 12 3 عندنا فيها achat de matières premières pour 200 000 à crédit. D'accord. Donc achat de matières premières là c'est une charge كاينه في البلان كونطابل، حيت achat de matières premières à crédit شكون اللي كيدير لنا الكريدي هو الفورنيسور. دونك غنكتب لينا هنايا achat de matières premières وهنا غنحط فورنيسور. وبيان سور عندنا 200 000 ديما ليكيليبر هو لو برانسيب دو لا بارتي دوبل، داكشي اللي في الديبي اللي في الكريدي. دونك هنا 61 21 هنايا 44 11. هنا ما فيها باش نعاود نذكر الناس بالبرانسيب اللي قلت لكم عليه ملي كتكون عندنا اشا. راه ديجا قلتها وغنعاود نديرها. الا كانت اسبيس اولا كانت شيك اولا كانت كريدي. الا كانت اشا اسبيس كتعني كاس، كانت شيك كتعني بنك، كانت اشا كريدي كتعني فورنيسور. بالنسبه للفونت هادي بيان سور غتكون عندنا في الديبي، دونك اوتوماتيكمون هذا غيكون في الكريدي، ولا لا ميم شوز هادو غيكونوا في الكريدي. اسبيس كتعني كاس، شيك كتعني بنك، كريدي كتعني فورني كليون. حيت ملي كنقولوا بعتي بالكريدي لمن بعتي بالكريدي بعتي للكليان ديالك، ولمن شريتي بالكريدي غتشري من عند الفورنيسور. دونك نقدروا نفهموها غير بحال هكا. دونك لوبيراسيون اللي وراها دارت في لو 23 فيها achat d'un matériel de transport. فيما نسمعوا achat هنا matériel de transport دونك غادي il s'agit d'une immobilisation. دونك matériel de transport في الديفي حيت achat شي حاجه شريناها والفلوس خرجوا لينا باغ شيك بانكير. دونك هنايا اون بارتي غتمشي لينا 30% 30000 باغ شيك بانكير et le reste réglé dans 7 mois. دونك لو ريست غتريغلا قل من عام. داكوغ. دونك هنايا لوبيراسيون دارت في لو 23. دونك عندي هنايا نحط ماتيريال دو ترونسبور. قلنا اون بارتي باغ شيك دونك غندير هنا بنك. هنا غنحط بعدا المونطون ديالي التوتال اللي هو 130000. عندنا قلنا 30000 بنك، لو ريست دونك كتبقى 100000 باش ندير ليكيليبر. نورمالمون هنا غنديرو ديت سور اكيزيسيون ديموبيليزاسيون. ديت سور اكيزيسيون ديموبيليزاسيون. هاد الكونط هذا ماتيريال دو ترونسبور هو 23 40. هنا 51 41. هنا غادي نحطو 44 82. غتقولوا لي علاش درنا 44 88 يعني فوق درنا
ديال الباسيف سيركولون. علاش درنا الباسيف سيركولون؟ حيت هاد لا ديت هادي عندنا قل من عام. منين كتكون عندنا قل من عام كنديرو ديت سوغ اكيزيسيون ديموبيليزاسيون. منين كتكون عندنا كتر من عام كنديرو ديت فورنيسور. دونك هنايا عندنا قل من عام، هنا عندنا قل من عام. داكشي علاش درنا ديال الاخرى كنديرو كاينه في الاخرى كنديرو اللي كاينه في كلاس 1 هي اللي كنديرو. دونك هنايا كملنا هاد لوبيراسيون هادي. دابا ندوزو لوبيراسيون اللي تابعاها. لوبيراسيون اللي تابعاها دارت في لو 22/3. دونك لو 22/3 فيها retrait d'espèces de la banque pour ouvrir un compte postal. D'accord. دونك حيدنا الفلوس من لا بنك باش نديرو واحد لو كونت بوستال. بالنسبه للكونت بوستال كتعني شيك بوستو، كتعني شيك بوستو. وبيان سور دونك هادو هو اللي دار لينا، والفلوس منين خرجوا لنا من لا بنك فيما تسمى اشا باغ شيك. دونك الفلوس منين خرج الفلوس منين المصاري كيخرجوا لنا كنديروها في الكريدي. دونك عندنا شيك بوستو وعندنا بنك. دونك عندنا هنايا 8000، هنايا 8000 شيك بوستو راه كاين في كلاس 5 فيها 51/46 وهنا 51/41. دابا لوبيراسيون اللي تبعها في لو 24/3. دونك لو 24/3 فيها retrait de la banque pour alimenter la caisse. فوالا دونك حيدنا الفلوس من لا بنك باش تاليمونطي لنا لا كيس. دونك منين مشاو لنا الفلوس؟ مشاو لنا من لا بنك. ديما تنقول لكم البلاصه اللي مشاو لينا منها الفلوس هي اللي كان كريديتيوها. دونك مشاو لنا الفلوس من لا بنك. دونك كنحط بنك في الكريدي والفلوس فين مشاو لينا؟ مشاو لا كيس. دونك هنا فين جاونا الفلوس؟ لا كيس. دونك هكا كنخدمو، هادي نعقلو عليها. دونك غنجي وغادي نحط هنايا 51/61 وهنايا 51/41 والمونطون اللي مشى لينا الغوتخي د لا بنك 50000. دونك غنحط 50000 هنا ونحط 50000 هنا. ابخي غندير لوبيراسيون اللي تبعها دارت في لو 26/3. دونك لو 26/3 هاد لوبيراسيون شنو فيها؟ فيها لوكاسيون دان هانغار pour le stockage de matières premières. Donc on a location. Verser 4000 en espèces à titre de loyer, pièce de caisse. Donc une partie تخلصات كيس يعني الفلوس خرجوا لنا من لا كيس. دونك كنكريديتيو لا كيس مزيان. و 12000 باغ شيك بونكير à titre de garantie. دونك مش خرجوا لنا 4000 درهم من لا كيس و 12000 درهم من لا بنك. دونك كنكريديتيو لا كيس و لا بنك مزيان. داكور. دونك هنايا في هاد لوبيراسيون هادي عندنا في لو 26/3 عندنا لا بارتي الاولى شنو هي؟ لوكاسيون versé en espèces. D'accord. Donc on dirait location et charge location de construction. Location de construction. C'est une charge. On a غادي نحطو كيس. تقدروا ديروا هنايا غير لوكاسيون اي شارج لوكاتيف راه حتى هي خدامه. انا درت لكم هنا لو سو كونط 61/312 وهنا 51/61 عندنا 4000 وقال لك في نفس لادات عندنا البياس دو كارت عندنا 12000 درهم باغ شيك بونكير. داكور. دونك هنا في نفس لادات انا ندير نفس لادات لو دي. عندي هنا بنك لو مونطون ديالها 12000 بقات ليا شنو غندير هنايا؟ غنقرا لوبيراسيون شنو غنديبيتي pièce de caisse وقال لك pour chèque à titre de garantie. D'accord. في ما نسمعوا à titre de garantie غنحطوا dépôt et cautionnement. في ما نسمعوا titre de garantie غنحطوا dépôt et cautionnement. حيت garantie بحال كنديروا كنحطوا واحد لا كوسيون كتسمى اون كوسيون هي بحال لا غارونتي. لو كونت ديالها هو 24/86. دونك فيما نحسبوا تيتر دو غارونتي كتعني واحد لا كوسيون كتسمى ديبو اي كوسيونمون.
Après, غادي ندوزو l'opération numéro 27. Donc 27 فيها un prêt est accordé à un employé de l'entreprise 9500 درهم en espèces. D'accord. Donc سلفنا واحد l'employé ومنين خرجوا لينا الفلوس من لا كيس بياس دو كيس. داكور. دونك خلصنا واحد لومبلواي 9500. دونك غنمشي هنا غنحط لا كيس حيت خرجوا لي فلوس من لا كيس. كاين واحد لو كونت سميتو بري او بيرسونيل، لو كونت ديالو هو 24 11. علاش 24 11؟ علاش غتقولوا لي علاش ما درناش ما اعتبرناهاش شارج؟ علاش ما اعتبرناهاش شارج؟ علاش؟ غنقول لكم علاش. قراو دون 17 موا. منين كتسمع 17 موا يعني اكثر من عام كتعني سي اون ايموبيليزاسيون. دونك كتكون في كلاس 2 حيت 17 موا. دونك داكشي علاش بري او بيرسونيل المونطون ديالها 9500. دونك نحط انا 9500. Opération suivante دارت في le 28 3. Donc le 28 3 شنو فيها vente de produits finis. Donc vente باينه de produits finis pour 140 000 au comptant par chèque bancaire. هادي ساهله. دونك هنا vente ديما كدار في الكريدي vente de produits finis par chèque bancaire. غنحط هنا بنك وهادي 51 41 هادي 71 21. المونطون بيان سور ديال لوبيراسيون 140 000. دونك غنحط هنا 140 000 غنحط هنا 140 000. ندوزو لوبيراسيون اللي تابعاها. لوبيراسيون اللي تابعاها دارت في لو 29 3 فيها بايمون باغ شيك. دونك خلصنا باغ شيك. دونك خرجوا لنا الفلوس من لا بنك حيت شيك de la facture de la société crédible consulte relatif aux frais de constitution de la société. D'accord. Donc هنا خلصنا واحد les frais de constitution par chèque. Donc في هاد الحالة l'opération ديالنا خرجوا لنا الفلوس من لا بنك. دونك غنحطو بنك في الكريدي ديما الفلوس ملي كيخرجوا وخلصنا frais de constitution. هاد les frais de constitution ce sont des immobilisations en non-valeur, des frais كيداروا في le début au moment de la création de l'entreprise. Puisque la société عاد دارت داكشي علاش غنخرجوا هاد les frais. يقدروا يكونوا حتى des frais publicitaires, ça dépend. Donc 7500. opération اللي تبعها دارت في le 33 فيها règlement des frais de publicité. ها حنا هضرنا عليهم. هما les frais de publicité pour le démarrage de l'activité. شتي 9000 en espèces. Donc le 33 خرجوا لنا الفلوس خلصنا en espèces. دونك نحطو هنايا كاس وهنايا les frais de publicité. هنايا لو كونت هذا ديالو اون نون فالور. النيميرو دو كونت ديالهم 21 17 وهنايا 51 61. لو مونطون ديالهم 9000. دونك هنايا نحطو 9000 ونحطو هنايا 9000. داكور. دابا غادي ندوزو لوبيراسيون اللي تبعها دارت في لو 31 3 règlement en espèces des éléments suivants. كلشي تخلص en espèces. هاد لوبيراسيون انا كنت ديجا خدمتها لكم في لا فيديو اللي قبل. دونك كلشي تخلص en espèces. دونك كنجمع التوتال هادو كاملين وغنحط كيس. غنجمع التوتال هادو كاملين كي قلت لكم وغنحط كيس. دونك كنجي هنا غنحط كيس حيت كلشي تخلص en espèces. نحط كيس وغادي نحط هادو كاملين. بالنسبه لي انا هنايا عندي تامبر بوستو قلت لكم ديك المره هما لي فري بوستو. دونك غنحط فري بوستو. وبالنسبه للفينيت هي لا تاكس سبيسيال سور لي فييكول. دونك لا تاكس سبيسيال سور فييكول هي لا فينيت اللي كنخلصو. وبالنسبه البوتي اوتياج كاين واحد لو كون سميتو اشا
de petits outillages et petits équipements, c'est une charge. Achat de petits outillages et équipements. Pour la dernière opération, assurance. Donc, assurance multirisque. كاين واحد لو سو-compte سميتو assurance et multirisque. هذا لو كونت ديالو 61341. بإمكانكم ديروا 6134 في حالة ما عرفتوش هذاك الكونت. هنا 61253. لا تاكس 61673 و لي فري بوستو 61451. لو توتال غنجمعو التوتال ديال هادو كاملين غادي تعطينا 12920. هنايا غادي نحطو 120 في الاول، غنحطو 6000، نحطو 1300 وغنحطو 5500. ندوزو لوبيراسيون اللي تابعها اللي دارت في لو 2-4 فيها اكيزيسيون دو 2 ميكرو اورديناتور. داكور. دونك هادو دي زيموبيليزاسيون حتى هما في لي زيموبيليزاسيون كيدارو في كلاس 2 دونك كيديبيتاو، وغنشوفو لو مود دو ريغلومون دون 16 موا. دونك خلصنا واحد لاكيزيسيون كتر من عام. ملي كتكون كتر من عام كنديرو فورنيسور دي موبيليزاسيون. غادي قبيله قلتها لكم، ملي تيكون عندنا قل من عام وملي تيكون عندنا كتر من عام. دونك هنايا ملي كيكون عندنا، نعاود نكتبها لكم هنايا، اشا ديال واحد لي موبيليزاسيون سوا كبر من انو كنديرو فيها فورنيسور دي موبيليزاسيون. ملي كتكون عندنا قل من عام، انا درت لكم ايموبيليزاسيون كتعني كلاس 2. ملي كتكون عندنا اكثر اقل من عام كنديرو لو كونط لي وريتكم قبيلات، دات سور اكيزيسيون دي موبيليزاسيون. دات سور اكيزيسيون دي موبيليزاسيون هادي عقلوا عليها حتى هي تري تري امبورطون. دونك دابا دزنا لهاد لوبيراسيون. دونك لو 2-4 عندنا فيها اكيزيسيون دو 2 ميكرو اورديناتور. لي 2 ميكرو اورديناتور كيدخلوا في ماتيريال انفورماتيك، كيدخلوا في ماتيريال انفورماتيك. هنا غادي نديرو فورنيسور دي موبيليزاسيون 28000 تي بي، 28000 في الكريدي. ماتيريال انفورماتيك 2355. هاد لو كونت هذا هو 4086 حيت كتر من عام. دابا غادي ندوزو لوبيراسيون دارت في لو 5-4. وي لو 5-4. هاد لوبيراسيون هادي كتقول لك لوكاسيون اون كريدي بايل دون ماشين pour une période de 5 ans. L'entreprise a payé 30 000 à titre de caution. Voilà, il y a caution. Et 12 500 à titre de la première redevance semestrielle, règlement par chèque bancaire. Donc, خلصنا كلشي par banque. D'accord. Donc, هنايا عندنا لا بنك. دونك مشينا غنحط لا بنك أول حاجة. تخلصنا par banque. غنجمع التوتال ديال دوك لي مونطون كاملين غتجينا 25500. قلت لكم ملي كتكون عندي كوسيون كنديرو ديبو اي كوسيونمون. دونك غنحطو هنايا ديبو اي كوسيونمون. دونك لوبيراسيون الاولانيه ديال ا تيتر دو كوسيونمون ثاني عبقات لي ا تيتر دو لا بروميير رودوفونس. دونك كاين واحد لو كونت سميتو رودوفونس كريدي بايل. نحطو رودوفونس كريدي بايل. داكوغ. غنحط بيان سور هادي 24 86 وهذا 61 321. بنك 51 41. هنا غنحط 13000 هنا نحط 12500. لوبيراسيون سهله. دابا غنمشيو لوبيراسيون نيميرو 84 فيها فون دو برودوي فيني راه سهله ديجا خدمناها. فون دو برودوي فيني 40500 فاكتوري لي كوم سويت سالا فين بار شيك بوستال. دونك نديرو شيك بوستو في الديبي ولو ريست اكريدي كتعني الكليون. دونك كنجي انا غنحط شيك بوستو، غادي نحط هنايا كليون، هنا غنحط فون دو برودوي فيني
سهلة. نحط هنايا قلنا 5000 ولو ريست هي 40000 هنايا 45000. دونك هادي لوبيراسيون الثانية. دونك دابا ندوزو لوبيراسيون لي دارت في لو 10/4 فيها l'entreprise a procédé au réaménagement de ses locaux. Donc, dans le réaménagement, les travaux d'aménagement se sont élevés à 17 000 payables par chèque bancaire. Donc, on a par chèque bancaire 17 000 pour l'atelier, 7 000 pour l'atelier, pour le hangar. D'accord. Donc, هنايا عندي أول حاجة غنمشي هنا غنحط غنكريديتي لا بنك بيان سور. غنحطها نحط المونطون ديالها هو التوتال ديال داكشي اللي خلصنا 17000. قال لك 7000 pour l'atelier. Donc 7000 pour l'atelier. هاد لو كونط هذا سميتو agencement et aménagement des constructions. Agencement et aménagement de construction. والاخر ديال الهونغار سميتو agencement et installation de aménagement divers. Agencement, installation et aménagement divers. Alors là, les opérations هادو راهما اللي تيكونوا شويه كومبليكي. هادو ce sont des immobilisations. هادو هما اللي تيكونوا شويه كومبليكي تيبيجيو الناس. دونك الوغ كو هما راه ساهلين. هنا 10000 خصو هادم غير يكون عارفهم كون ديجا خدمت بحالهم. دابا لو 18/4 فيها ريغلومون باغ شيك بون. دونك خلصنا باغ شيك بونكيغ لا ميم شوز. دونك غنمشي لا بنك وغنحط كيتونس او الكتريسيتي. هاديك المره قلت لكم لو كونت سي اون شارج اشا دو ماتيير نون ستوكابل فيها او الكتريسيتي. نوت دو تيليفون راه تيليفون كاينه في كلاس 6. ولو سالير هو لو سالير دو بيرسونيل ولا ابوينتمنت اي سالير. سي سون دي شارج هادو كاملين. دونك غنجيو على بركة الله وغنحطوها. دونك باش نخدمو هاد لوبيراسيون هادي غادي نجيو غنحطو هاد الثلاثة هادو. غنحطو اشا de fourniture non stockable. نحطو تليفون ونحطو rémunération du personnel. rémunération du personnel. هادشي كله خلصناه قلنا باغ بنك. نحط كل حاجة نحط المونطون ديالها. هادي هنا 2800 هادي 1400 هادي 21000. التوتال ديالهم هو 25200. النيميرو دو كونط هادو داي كلاسيز قلنا 61 251. تليفون شارج 61 455. ريمونيراسيون دو بيرسونيل 61 71 51 41. لوبيراسيون اللي تبعها لو 19/4 هاهي عاوتاني افي دو ديبي. فين ما تسمعوا قلت لكم افي دو ديبي كتعني غندير بنك في الكريدي. ما غنهضر ما قبل ما نشوف لوبيراسيون غنمشي غندير بنك في الكريدي. ها هي داكوغ. دونك حطيت بنك في الكريدي. غيبقى لي شنو عندي بيتي افي دو ديبي دو لا بنك دي زانتيغي دو موا دو مارك. دونك لي زانتيغي سو سون دي شارج ميغون انتيغي دي زومبران اي ديت. فين ما تسمعوا افي دو ديبي ديال لي زانتيغي كون كان افي دو ديبي ديال افي دو كريدي ديال لي زانتيغي غا كاين عاوتاني كونت البرودوي اللي درت معاكم ديك المره. انتيغي امبران اي ديت شارج 63 11 هنايا 51 41 ديال لا بنك. المونطون ديالها 4500. لوبيراسيون اللي تابعاها دارت في لو 24. دونك لوبيراسيون اللي تابعاها دارت في لو 24. اشنو فيها ريغلومون باغ فيغمون بونكير. دونك خلصنا عاوتاني خرجنا بجوج من لا بنك. دونك نمشي لا بنك لا سي ان اس اس 8000. دونك كوتيزاسيون لا سي ان اس اس راه ماشي دي شارج هادو. لا سي ان اس اس كاين واحد الكونت في كلاس 4 سميتو
لا نورمالمون هادو سي سون دي شارج ماشي هادوك عرفتو لا ماشي ديال لي ديت. نورمالمون هادو سي سون دي شارج سميتهم كوتيزاسيون تيكونوا مع السالير. كوتيزاسيون دي سيكوريتي سوسيال. دي سيكوريتي سوسيال 61 741 كيكونوا مع السالير باغ شيك 51 41 دونك مونطون ديالهم 8000 دونك 8000 اوبيراسيون اللي تبعها روتور دو 7800 دو ماتيغ بروميير اشتي. داكوغ دونك هنا وكان عندنا واحد الفاكتور افواغ ديال الروتور. روتور ديالاش روتور دو 17800 دو ماتيغ بروميير اشتي. دونك شرينا واحد لا ماتيغ بروميير ورجعت لينا لا فاكتور افواغ. داكوغ هاد لا فاكتور هادي غنرجعو ليها غنلقاو عندنا كانت عندنا اشا ماتيغ بروميير ا كريدي دونك فورنيسور. داكشي اللي كاين في لوبيراسيون غنقلبو. كنت درت اشا د مارشونديز اشا د ماتيغ بروميير وفورنيسور. هنا دابا غنقلب العكس حيت رجع ليا غندير فورنيسور هنايا في الديبي وغندير اشا د ماتيغ بروميير في الكريدي وغندير لا دات لوبيراسيون اللي هو لو 21 4 وغندير الغوتور ديالها 17800 داكشي اللي رجع ليا. بحال درت العكس ديال داكشي اللي درت باش ننقص هاد المونطون. هنا 44 11 وهنا 61 21. غتقولوا لي هذا خصو نورمالمون تيدار في الدي بي اي ولكن هنايا واخا منين غندير الكونت شيماتيك غيكون عندي هذا المونطون هذا اللي كاين في الدي بي كبر ما كاين هنايا ما يخرجش ليا كريديتور غيخرج ليا ديبيتور. غندوزو لوبيراسيون اللي تبعها لو 22 4 le 22 4 année l'entreprise bénéficie d'un escompte par règlement anticipé de 2200. Donc j'ai واحد l'escompte bénéficié. Donc c'est un escompte obtenu. D'accord. Auprès ديال fournisseur. Donc نجي لهنايا escompte obtenu كيدير هنا. Donc escompte obtenu. هنا غندير fournisseur. حيت l'escompte obtenu شكون كيعطي ليا لو فورنيسور. دونك escompte obtenu هنا غندير فورنيسور 44 11. هنا escompte obtenu راه 73 86. escompte قلنا هما ce sont des réductions 2200. l'opération اللي تبعها فيها paiement d'une partie de la dette fournisseur. دونك خلصنا الفورنيسور 15000 بار شيك بونكير. دونك خرجوا لنا الفلوس من لا بنك دونك غنكريديتيو لا بنك ونديبيتيو الفورنيسور حيت سي اون ديت. دونك فورنيسور هنايا اوبيراسيون دارت في لو 25 4. دونك انا غنحط فورنيسور هنا غنحط بنك والمونطون ديالها 15000 44 11 51 41. l'opération اللي تبعها دارت في لو 26 4 فيها encaissement en espèce d'un courtage. donc encaissement d'un courtage فين ما نسمعو courtage encaissement c'est-à-dire دخلوا لينا حنا الفلوس. دونك ماشي حنا اللي خرجوا لنا الفلوس حنا يدخلوا لنا الفلوس. في هذه الحاله الفلوس فين دخلوا لينا encaissement en espèce. دخلنا الفلوس في لاكيس. دونك غنجي هنا غنحط لاكيس حيت دخلوا ليا انا الفلوس. كاين واحد لو كونت سميتو كوميسيون اي كورتاج روسو. كوميسيون اي كورتاج روسو. غنحط المونطون شحال عندي فيه. عندي فيه 1500. دونك غنحط 1500 في الديبي 1500 في كريدي ونحط لو كونت بونكير ديال هادو اللي فيه 71 272 51 61 حيت لاكاس. ندوزو لوبيراسيون اللي تبعها لوبيراسيون اللي تبعها فيها افي دو كريدي. قلت لكم افي دو كريدي كتعني بنك في الديبي هي الاولى. الونكيسمون دي زانتيغي دان كونت دونك العكس اللي درنا. دونك عندي في لوبيراسيون درت في لو 27 4 قلنا افي قلنا عندنا افي قلنا عندنا افي دو ديبي. دونك غتكون عندي قلنا عندنا افي دو كريدي. دونك غتكون عندي بنك في الديبي ها هي 51 41. لي زانتيغي كاين واحد الكونت في البرودوي سميتو انتيغي
برودوي اسيميلي. دوك ديجا شرحتهم لك، خدمناهم اخر مره، كنا ديجا شرحناهم 6500 6500. في لو 28 4 عندنا un don de 22 000 est accordé à une association. D'accord, donc خرجوا من عندي الفلوس باغ بونك، عطيت واحد دون فيها 22 فيها 22500. دونك واحد الدون انا خرجوا من عندي الفلوس، دونك غنحط هنا دون، كاين واحد الكونت سميتو دون، وهنا عندي بنك. هاد دون عندي في كونت سميتو شارج 65 861. انا كنعطيكم لي نيميرو د كونت، سيت اون اوكازيون باش ترجعوا وتشوفوا هاد لي كونت هادو باش تعرفوهم علاش كيحتاجوا، بالنسبه اللي ما عمرو شافوهم. فيهم 22500 22500. لوبيراسيون اللي تبعها فيها انكيسمون دو سيبونسيون، دونك تخلصنا حنا لواحد لا سيبونسيون باغ شيك بونكير، دونك دخلوا لي الفلوس لا بنك، دونك غنديبيتيو لا بنك، دونك غنحط بنك هنايا subvention d'exploitation. subvention d'exploitation. دونك كنقراها ديما بحال هكا، دخلوا لي الفلوس ولا خرجوا من عندي الفلوس. 25000 هذا 51 41، وهذا 71. دابا العكس ديالها. نورمالمون هنايا دون encaissement d'une espèce d'exploitation. دابا encaissement par chèque عاوتاني une subvention d'équilibre. كاينه واحد لا subvention d'équilibre، كاينه subvention d'exploitation درناها، كاينه subvention d'équilibre عاوتاني دارت في لو 34 حتى هي باغ شيك. دونك غنحطو بنك هنايا، دونك دخلوا لنا الفلوس subvention d'équilibre. دونك انا حاولت ما يمكن نخدم لكم كاع على subvention اللي تقدروا تلقاو. 15600 15600. لو نيميرو د كونط هادو 51 41، هذا 75 61. دونك هادو من الاحسن تمشيو للبلان كونطابل وترجعوا ليهم وتفيريفيوهم وتشوفوهم. دابا غادي ندير لوبيراسيون دازت في لو 31 4 فيها بايمون باغ شيك، خلصنا الفلوس، دونك خرجوا من عندنا الفلوس باغ شيك، دونك غنكريديتيو لا بنك دون بيناليتي فيسكال دو 3500. دونك 3500 غيخرجوا لنا من لا بنك، وغنمشيو غتبيناليتي اموند فيسكال. دونك بيناليتي اموند فيسكال. دونك خلصنا واحد المخالفه 31 4 فيها 65 831. لا بنك 51 41. دونك منين كنسالي هادشي كامل غنجيو غندير ديك لا فارياسيون دو ستوك اللي عندي. دونك منين ساليت هادشي كامل d'après l'inventaire les stocks au 31 3 sont évalués comme suit. D'accord, donc le 31 3 le 31 4 هذا هو لو ستوك. دونك خصني ندير الستوك، خصني نيفاليوي لو ستوك ديالي. عندي لا ماتيير بروميير والبرودوي فيني. دونك الا بغيت نيفاليوي لا ماتيير بروميير ديالي نحط هنايا ماتيير بروميير، وهنا غادي نحط لا فارياسيون دو ستوك ديال لا ماتيير بروميير، ونحط 75000. لو نيميرو د كونط ديالها 31 21، وهنايا 51 41. اي بيان سور ديال البرودوي فيني لا ميم شوز بالنسبه للبرودوي فيني حتى هو ندير برودوي فيني هنايا. برودوي فيني هنايا لا فارياسيون ستوك ديال برودوي فيني. غنسد بيان سور هذا ديالي برودوي فيني. لو كونط ديالو هو 31 51، ولا فارياسيون 71 321. هنايا 45000 54000 عفوا 54000. توتال جينيرال ديالي غيجيني 1,534,720. لا ميم شوز هنايا
الا ما خرج لكم شو هذاك يعني شي حاجه ماشي هي هذيك. دونك هذا هو التوتال جينيرال اللي غنلقى في الاخر. دونك هكا كنخدمو، هكا تنكونو سالينا لو جورنال ديالنا. دونك ان شاء الله دابا